السلام عليكم غالياتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وهانيين يا رب العالمين. نبداو la vidéo تاعنا بالصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، ونروحوا la vidéo تاعنا تاع اليوم. اليوم جبت لكم حريره، الله الله بنة رمضان. شوفوا البنات، جبت لكم حريره الغرب بواحد العقدة تخليها لكم تجي بزاف بزاف بنينه. شوفوا البنات، جات خاثره وثقيله، الله الله، وساهله وما فيهاش كامل، يعني ما تعبكمش كامل. نجيبوا la cocotte تاعنا، نحطوا فيها شوية زيت ونحطوا فيها شوية سمن. كيما على بالكم السمن يبنن الماكلة. وهنايا انا درت شوية تاع اللحم، وانتم تقدروا ديروا اللحم ولا دجاج، يعني المتوفر عندكم تقدروا ديروه. هنا درت الحبات زروديه كبار، حبه بصل كبيرة، زوج حبات طماطم وحبه بطاطا. درت كامل الخضرة مع بعض مع اللحم، نقلي كلش مع بعض. هذه اللي بنات قلت لكم جبتها لكم بطريقة سهلة. انا كل مرة مرات نديرها هكذا ومرات عندي طريقه واحدة اخرى، لكن هذه هي الطريقة السهلة كامل، يعني ما تعبكمش وتجي بزاف بنينه. هنا نروحوا للتوابل. هنا عندي العكري، عندي كروية، كركم، قزبر مرحي، سكنجبير، وعندي نصف ملعقة صغيرة تاع فلفل اسود والملح. وندير يعني الطاجين تاعي، ندير la cocotte تتقلى. هنا عندي ربطه تاع قزبر مع ورقة كرافس، نحطهم كامل مع بعض وندي يعني القدرة تاعي نديرها فوق النار ونخليها تتقلى مليح. سر البنه البنات كامل راهو في التقليه. نقلي داك مليح مليح الشوربة تاعي، يعني الخضرة تاعي مع ذاك اللحم نقليهم مليح. نضفت هنايا معاهم ملعقة كبيرة تاع يعني طماطم مصبره، ال concentré نديروها تتقلى. انا ال concentré نبغي يعني طوماطيش concentré نبغي يعني نديرها تتقلى هكذا باش تروح لها كامل هذيك القروصيه. وهنا جبت المرمز تاعي نديرو في الماء سخون ونخليه يعني تنتفخ في الماء سخون. هنا كما قلت لكم البنات السر تاع البنه كامل في التقليه. هنا بعد ما قليتها مليح مليح نكون déjà درت الماء سخون، كنت دايرة الماء يسخن كما شفتوا، ونجيب نمرقها بالماء يكون سخون لازم. هنا يعني نمرق مليح حتى تغطى كامل الخضرة تاعي، ونخليها طيب على خاطرها، من يعني ما نزيدش للنار بزاف، نغطيها نقص له شوية ونخليها تطيب غير في غرضها. الشوربة تاعي هذه هي، كما قلت لكم نخليها طيب غير على خاطرها. والمرمز تاعي déjà راني مخليتها يعني تنتفخ في هذاك الماء السخون. ونروحوا هنايا للعقده واش فيها البنات. هذه هي العقدة، راح نمد لكم يعني الحريره تاعكم بنه. واش نقول لكم، درت هنايا شوية تاع قزبر ونروح نعاود نضيف هنا ملعقة صغيرة فقط تاع طماطم مصبره، طوماطيش concentrée، ونعاود نضيف في التوابل اللي درتهم يعني في اللي يعني قليت بيهم في الاول، راس الحانوت، قزبر مرحي، كروية والعكري، نديرهم هنايا مع يعني مع ذاك القزبر تاعي. ونزيد انا درت شوية نعناع ثان، نبغي ندير النعناع في الشوربة، تعجبني بزاف البنه تاعو في الحريره. وهنا نروحو نضيفو من هذاك المرقه تاع يعني اللي رانا نطيبو فيها، نضيفو شوية تاع مرقه ونروحو نميكسوها البنات. تجيكم بعد ما هنا يعني نوجدها ونخليها بعد ما نطحن الخضرة تاعي. هنا نجيب راني نصفي في الخضرة تاعي، نصفي الخضرة كامل في الكسكاس كيما راكم تشوفوا، نصفيها كامل. ومن بعد نروح نحي هذاك اللحم اللي راني دايراتو، نحيه كامل ونروح نطحن الخضرة تاعي، نديرها في ال hachoir ولا في ال bras mixeur ولا. انا هنا البنات نروح نحي كامل هذاك اللحم، نخليه بجهة ونروح نطحن الخضرة تاعي، نعاود نرجعها للمرقه، لهذاك المرق، ونعاود نولي معاكم نميكسو ايضا هذاك يعني هذيك العقدة اللي وجدناها مع بعض. نعاودو هنا هذه هي. العقدة تاعي نجي هنايا نميكسيها ثان. بعد ما طحنت الخضرة تاعي ورجعتها، نعاود نروح نفرغ هذيك العقدة بعد ما نكون فرغت يعني الخضرة تاعي اللي طحنتها. بعد ما يغلي الخليط تاعي نروح انا نضيف العقدة للمرق هكذا. شوفوا البنات هذه العقدة والله شوفي جربوها ورجعوا لي، راح تعطيكم واحد البنه للشوربه تاعكم، بنه بزاف بنينه، تجيكم بزاف بنينه البنات. هذه الحريره جربوها ورجعوا لي يعني ارائكم في التعليقات كيفاش جاتكم. هنا البنات انا ضفت الحميصه، هنا الحميصه تاعي انا راهي طايبه سما درتها مع التالي. وهنا بعد ما تغلي لي كيما قلت لكم الخضرة تاعي، نروح ندير المرمز تاعي اللي كنت déjà منفختها من قبل في الماء السخون. شوفوا البنات هنا بعد ما ندير المرمز تاعي نبقى نحرك فيها حتى تعاود تغلي لي هكذا باش ما تلصقليش كامل من تحت، ونضيف هنا ربطه تاع قزبر ونخليها يعني تطيب مليح حتى نشوفوا يعني المرقه تاعنا خثارت وتجي خاثره، ونذوقوها كيما على بالكم في الملح وكامل. ونشوفوا هنا واحد الريحة يا سلام تاع المرمز كي راهي تغلي بزاف البنات بنينه. نغلق عليها البنات هنا في la cocotte ونخليها 10 دقائق ونطفي عليها، نصيبها طابت المرمز تاعي هذيك هي وتجيني يعني هذاك هو حسابها. شوفوا البنات والله يعني هذا الشوربة تجي بزاف بنينه، الحريره هذه بزاف بزاف بنينه. شوفوا البنات تجي خاثره ما شاء الله، جربوها يا البنات والله غير جربوها وخلوا لي كما قلت لكم رايكم في التعليقات، على بالي بلي راح تعجبكم بزاف بزاف. نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله.